ده الفيل اللي هعمله معاكم الكورس الجاي. هبدأ انزل الفيديوهات الفترة الجاية، فيديو اعرفكم فيها التفاصيل دي كلها معمولة ازاي. همشي معاكم خطوة خطوة. لو حد بيفهم في الفن ده، هو اسمه فن الاميجرومي كروشيه، بس بنصنع منه ألعاب. لو حد بيفهم وعنده خلفية ممكن يمشي معايا، حتى لو خبرة قليلة يعرف يمشي معايا، لأن أنا ماشية خطوة خطوة. لو حد لسه بادئ خالص ما يعرفش يعني ايه أصلا أميجرومي، في فيديوهات تانية على القناة ممكن يرجع لها قبل ما يبدأ معايا الكورس ده. هو حلو جدا، حجمه حلو، معمول بخيط القطيفة، ناعم جدا. ممكن تغيروا الالوان حسب الطفل ما يحب. انا عاملاه ولد، ممكن تعملوا له فيونكه كده هنا او ورده ويبقى بنت، تعملوا له رموش، اي حاجه. يعني الموضوع الاميجرومي فن حلو جدا، لانه بيتطوع في ايديكوا تعملوا بيه الحاجه اللي انتوا عاوزينها، مش بيقول لا على اي حاجه. تابعوني الفتره الجايه، هبدا انزل الفيديوهات. شكرا ليكم.